أهجيب مودي سكيلن تيرا ثالي بيث تمازيغت أستنيض ماشي ديوثن توثليث ماشي ديوثن تمسليث أرغرنا ديوث ويرنا ولمك ماشي ديوث خاص ثلاث وثليث تسيرا ومالو تسينو سمار تمورث أيذو ذاك لجني أمان وياك ديون أرويض وإذا من قاري من الشامن إمن صدامن لان تسناث كراض كوز سموس حسب ارتايوض فطون سروسن تغيمان يزمنو المان زوزرن ورفان إذا كان ذي للنثني ذا سارق الجرة ما يرقيك وفريد وتتغالض نسدكيض بوفريد ونادي وسنان تكوالي ترد الوهي خاصة كلمة شي لاس السراي يفروري دوك سنتال إلا نتسيكتين ورنسعين يخف إثني ديبوين إثني ديصغلين ذا والد مسلي السبول ذو سقسي زوار يوغار ثيريريث ذو نادي يلان ذو نادي غيك يهوان فذو ثيس فاكي ثيس تابورتو سفرو أقوان شين أكناري أم يلاس تواشل تضلاس يولين ذلالن وسحيل في تزريجين تفيناغ ما تساغلس تيكوال دوات سن تيكوال نيكسن السايت مطوث تسجيك تسكوث لون جدي لسن سريل يلان ذي ثماشهود سكان نغث لايا كان ذي ثيدت يوخريت سيبو بيت واغزن ذي ثوثلاين ومظل الزيكر وثرار قيميرا أغرباز داياما فاسداويت ذي جني مازال غيه إذا ما باردي مرزيد ومزروي إمسلاين تسوثلايت نتمازيغ نتسمضار كالذو النار بوال حاذف زادف أن وذا فوس وفلا كسر نوع وذا فوس بدا يقولان تيكثا تيفور بيوين تيفريرن تزدرنت ودامنت نغلنت من ودامنت موندلنت سيخ شلاون سيف طيوجن ذي زورار قيطيج درغلنت سيق شضان سيس فوذن إني جينيين ورثي غيجر الماء أذرى اللوضة أحريق أقوير ثمازيرت ثركلت بوال ثرقا يغزر السيف ثمذا أقول ميم غساك بمان أما جرامان أما جريطيش ما جرسا ما جرزكا يجرسا فنيسر ذا سندو ديسن أنمثي غيفرديسن أورمي إن ملاين إمغيذن ذا السدم ذا سوري ذا سميري أرملمي أجراغلا نغنى وظلاس يجرى الفغالات يغلي وغراف ذا سنولفون ذا سفتي ذا سوكت بوال نسعاث النجاثن بوثني دانسيان نظن نزقليثن ترضيقن تسفرفيرن تسينيجن سفرفر ذا مياك يسفرفر واقو غاف يغيلي زناجن تيغلي قيلل يديزدلن موحايك غاف تيزقي دلتا ذولي تزدلت سفرفر تيازيت غاف تملالي ورعاد فرورخنت سدل ذا سادل قيمين وغارسي وين سوطض أزقو بارور إلا سوارا إغص نذل ثانذلت تيمذلي نيذلا تسيذلت زيزوت ذي ثونس سوذل سذلني وخام سوذلاس ذا ذلاس ذي ذلس ذا سيجنا ذا غمغوم تيباش ماقين تيذي غماني ضارني فاسن سورا سوزقواغ إني تزقوا
تزات مغيثوغ تيجمات سيم تجوجي تامورت يروان تمسلايت دي قمنا راسا ارثورا تمازيرت كرزني مزورة ستوارسا ستيوغا ستيمي ماشي سيمي ستومرث ثمن سيوين جنبالن يضبالن سوغوال رومسلاي ازولك ذا مقران فلاونا مكتيري مدقسنو نكون يغوالا شوي كون اودو كان ما تقرزم ثاني تصنصون لك وذاكي رياضي الها صوت مكيس قرنا كي ثورا انو غال اليوتيوبر باسكو لا سون ميكرو ثورا الي تا لا بورتي دو تو الموند تذويل تسنمت يا رمضان قد سن توخر انسحر ستمازيغت ثمازيغت ما ثولم تتاز تتوخير اضرا الزات اضرا الدفير عندك ني ولا غسناكين تيمسلايين اشو خدمني يقدودن ار تمسلايتنسن وي ذلي كورد وسنة قد سن ما منوثني واقيل تذكر غرصن هكا افو مسلاي ولا لا فيل دو إربيل تسنم إربيل عندها تزقام اتسن لا بارتيني ارتموفلا العراق ولا غامكتلا ذي 2007 امكتوغال ذي 2017 امكفنون امكسلاين سيفري سعان لو بترول امكيسقرنا كني لور نوار اولا غابركان لور بلو زرام داشوث ذمان ولا ذنوثني تسامورت بمان لو فرات اي لو تيغر يسافني دايقا ناشي غير سافن بلاد رافدين نستعرف رافدين روافد صافي دي غزران سيدي كوردو ما بدي تسيد اكاكين امكان نبدو تذويل تسلماز دي لا كرونيك تيكوال نساوي تسيد تسافي تسيد تيكوال تروح ويا هكا توت اي كيستيون دو d'inspiration d'état d'âme d'état d'esprit اشو كان ثمازيغت ولا ذنكني اقلا ديس ولا غش حالي مسلاين ثمورث نتمازغا انشتيلات اغمد السيان سيثالا سيثاوينت ذايني ينخدم سي فريك لانتيراكسيون اي نخدم ثورا سلانترنت سوز تانتيسيست نغضا زطا قمذانا ازطا انمثي لي ريزو سوسيو نتاو ماي الانترنت توكور ذاينكس دوكلن إمدانا نتساكرا دين ذي بردان ونادي ذي بردان تموسني ثرنا راه كلش ذي ذلس كولتور لكن تيدني غافري ذا عدان نتاو ما يمكن يقار فغات سيسينض غرات سيسينض ذا نادي ذا مانون هكا ويالنو عاود سيدي حدن ذي تموسني كل يوم ذو نارينس افو سناث ذرو يوث بغاوند يوث نتيكتي خاصة كن أسنك أزول ذا مقران ويدي تارون ذا كيدي الانترنت ويدي تسكين يدنا أتنغى الطهر وندي سواض أزول ذا مقران أرياض ساليك لا ميوزيك نتقى ذا غليك رواياكي
Azul d'Amqran Riyad Rzouf Antidwilt, Azul Inordin, la console technique, Gerstarid South, Gerstarid Tadwilt, Kallan with Irdislan, Tikwal Niraun Uladan, Kunin Sural, Dimsfliden, Akinikar, Awalagi Amsflid, Isflad, خاصة زلاغيون مداك ولا سلمى انت مازال شحال دي سكواسنا يا ثورا يصار دي فكايت إنك إلا ذي ثوفيرت نكونو تنسعالا يسفلاذ مثلا الدهنون يشاويا مكادين مثلا الدهني الدهن مثلا الباليك البال تقبايليت تمازيغت تفرانيت مثلا ما كتلا اون اكسبريسيون الا ووال تقبايليت نقاريثيت الدهن الذهن ذا قروي امك رياض وي مثلا نو الا وحده خاطر لي زيكسبريسيون ايديوماتيك ما تنتصنتض تيجي قرنس الدرجه à l'origine لان تستمازيغت elles sont intraduisibles اتسداويض اكني مثلا الاغي أقروي أزول ثمازيغث وذي دي الحقن يدنا ذواهيل أفاقد قرو رفدت ثقفوس نون زرم ما نتخمي ما كاكايكي نقرتورا نتنادي نتشيد صح سي لا ميثودولوجي أفاقد زريغ أين دين المزيان يسلم هذا غدي يسلم أين دين ديغ إمقرانا ودن قرار إمغارا إيق مقرن سوا إلو نغم كاكني قارن إيه أكاد يخمم يوان إلا قد يرفض ذق فوسيس إمرو أستيلو أكريون الأقلام لكن يسقرن كرا جمدانا هذي رنو ثورقت تشبحات لكن يسقرو مغارا زمني أم كاد ثورقت أثمثنا إمزافيا قانا ستيفريت سونامك ثيفرت يفر أفريون داير ثاقين ذي تقبايليت مثلا دهنون مثولام داين يزيد قريو مثلا دهنون مثولام ما دينيض لال ليزال اسمي ساكن رياض ليميسيوني لانزيك تي في 5 موند ديزال فرقي لو تيترينس ليزال يفراون داكي تطلق ثورة يفراون بفروخ جيجيذر اكو يفراون بداي انتجرة يفراون جيمغان جيجمان يوثن سنت الدنيا يفراون نكوني نقارس وزغا ماكلا كيف ذاك وزغا ما قد يوون ماكشي دي يون الدنيا افريون جفراخ ما قلت تزمورت نغدا سلن الدنيا يفراون صح ما قد يوثيس افريون يفراون اكيد يسمى ليديسيون فاش شحال دي سكواسنا يجي ثورة خاص ما تشطا سياقي رشيد والبسير ليديسيون افريون ذاكي ثورة ما كاين افريون يفراون عاون ثاغيد كرا افاكي ونقرر ثورة نكوني هادي ذي قديما من الميدفان على الانترنت le Facebook avec Mark Zuckerberg en 2004 يوتيوب وزغ مادام زواروون غير فيرس جوجل واقيلو قبل نسن غافير وين تقرا كاكي كان الوقت كني بون لي سيت هوت ميل ياهو وكي 97 باقي سي اون كيسيون دو جينيراسيون زرم ثورا لا نكرا المزيناكي تيكوالو تسرفدنا راك استيلون امرو كرادين يسعى لو سمارت فون يسعى الايفون يسعى التليفون يتسالون يس ممكن نقول فاستيلو ويدي يتسالون دايو لا نكرا كويما ان بوات يسعى كرا الا لو بلوك نوت ذاك الانترنت اذيالو ولا حوايج راك ستيلو يبغى ديالو كرا لا سيزي لامبرسيون تفهم ثورا يوكن هذه دويون دايرون قد شحال بريد لو كان ماشي الانترنت قالناس لا جلوباليزاسيون لا ميكانيزاسيون لا موندياليزاسيون تعاون ام كيسقارن يجدودن نغ لي مينوريتي ايتنيك
قرناس نديرن لي بابل اوتوكتون. اشوي دي بوين ارداكينا محمد مزا مثلا يوري غير ستفينا الور يفري نكي دوري داكين ثنيد يفريون اكيد قارن نغ تسيرا يكيزليين يفريون يدوريض الور سنا افريون اكو ذي فراون يفر تيفرت ويزيد ما تسمى يزيد قخام يزيد يناير اشاكي دي صاحن مشي كني فرقن قخام ثمسات تيفرت تذمرت ام قرض مشي كنا كثوله ثلان وثلالا كل يوم ذا شو اثي دي صاحن أثراس ثمطو ثمغارت أرقا زيتون أثناء فايقيد نقرش حدا بريد ثمازيغت تقبيليت ماشي تمسليت كان ذي سكريلان ذي سليك روايونس ذي سلا سوسيولوجي ذي سلا بسيكولوجي فايقيد نقار كرادين تمسليت يقزوارن ألور يفريون أثناء يثيديوران محمد أكا محمد زريغ أرثمان انت مزريث في مزريث أزولا كذ ويد يدي لحقن ذواهيل ويد يتسارون زغار إذا مدن سعدي ثاغوش نعد فكرة كرا أشتقسياكي سيني ثواش ثلو كون دهني والسناكي داير بغاتي ديني والسناكي عدان زلم راديو تفدي لاهيل فاقي دنقر لي بروغرام لا راديو توالم رمضان يبدل خاصة كي دابيتود تبدل راه مليح نتقرناك لي زوديتور فاقي دنقر وزريغارا يعني بورتون بغيت تسيد الساقا ونتسيديني ونبغى اديارو تاقي ثلاثي لي راديو نيضن زيك ثلاثي ريفي ثلاثي بول ثلاثي ثمولا اون كارت فيديليتي مي ثورس الانترنت هاكين شغل امثاقي الانتراكسيون ما خدمت هذا ويلتي ولد هذه تسكين يمير هادي فكي يمير ما تشمزيك تليفون سيولد ساكين وقبل التليفون بون الا لو فيكس استفراثين ثورة ذاكي وثاقي داير جامي غير تسيد نكون نزرم قرنا سوا ثاقي لا في دو روت الراديو الجزائر راديو تيسناث اهيل انتيسناث واقي باس الحد صافي في زملاء ذاكي فاون تفكر لو سيت لا راديو نيفغانا ديالون 3w بوان يعني راح كان جوجل خدم الشين 2 خدم لو سيت نخدم لا باج فيسبوك الور لو سيت 3w بوان radio algérie.dz / chaîne 2 www facebook la page facebook.com chaîne 2 dans l'email chaîne 2 @radioalgérie.dz dans où dit l'adresse nzik adresse postale le NRS chaîne 2 20e boulevard des Martyrs Alger. فشو الدنيا ذاكي ما نكون وين دايرو السنه كي نكون مريف د الوهيل كيوني سالان بروجي ديميسيون ان بروجي ديميسيون تيدي فيك راديو اما لي رياليزاتور لي برودكتور تولم وين يسعى السيفار السير ديك تشمن السيفار بون لان لي بيرمانوا كان ممكن نخدم ذاكي انيماتور كونسيبتور بريزونتاتور دينفو اي دو جورنو لان لي ريبورتر لان لي زيميسيون سبيسياليزي أفهيل سعام لي زوديتور سعام لو دروا هاد سوثرن كان لي زيميسيون ما خصنت هاد سوثرن كان لي زيميسيون زيك ما عجبنا سنت ادو غالنت عندنا نظن خدمن اينو ميقارن لو ديميتري لو ديمات كذا كي ثورا مقل ثورا دي يوتيوب دي الانترنت ما يخدم يون ان ديريكت ان لايف ذي زرا شحال دي تتابعن يمكن اذا كون زرا ان واحد يسلم. Et pourtant, c'est une technique de quoi ça va qu'il y a une salle mardi.
انت هما قاعد يخدم ليفالواسيون دي بروغرام ليميسيون مثل الحا يثازوات الحا نعمولاش او بو دو 3 موا اتسكسن صافي لا كونكلوزيون شوف غادي نير داكينا وين يسعنا ان بروجي وين يسعنا يبغى يخدم راديو تيسناث يف كان بروجي ميم بروجي روح كان جوجل فيش تكنيك دون ايميسيون راديوفونيك نروح دي على جوجل كومون كونسيفوار اون ايميسيون راديوفونيك وين يبغى يخدم على التلفزيون يتعاون خلي ولا خدم من يوتيوب لا فورماسيون اثنعيون يا با دو بروبليم سي فري كي لي بريروكي dans les qualifications نقارد وين يفغى وين يغرى الى قضيه كوني مثلا مدهن نون اما كاين دي زيميسيون سافونت لي زيميسيون سيونتيفيك ولاش ما دنيغ لا سيونس لي زومانيتي لي سيونس سوسيال لي سيونس اكزاكت اما كاين مازال غير السيستم نيزيك ذا جامبار لا ميوزيكال اي بورتون كزريغ لي زوديتور كامل ليميسيون هاكي ثورا دايور قولوا في ذاكي ني غاس نبدل شحال دابا قراصه خدمه ليميسيون تاكي سور لاركيولوجي خدمات ديجا l'archéologie et l'histoire antique, la préhistoire. Mon domaine de prédilection, la philosophie. Une émission sur la philosophie en général, c'est des concepts. Mais moi, je dis que là où il y a des émissions on s'arrête d'agir. À Gambar, toujours les mêmes chansons, à Saint-Islion, des varalentes, سي فري الخلاب هو القرن يمسفليدن مسقسا يمسفليدن كومام خلا مي دير لا ميوزيك ني دير خلا اسدندنني زريت حمل التليفون خليك حمل التليفون الريغ دهنيو مام كون ما تفاقم سمي خدم التليفون ماشي دي ودي السوال ني ودي تسارون تاكي وندقارا تذويل تاكي دايور l'objectif, le public cible. Une émission, c'est le concept de la chose. Ou mythe, ou l'émission, toujours à تصعود يميت تخدمت ثما زيغ ثاقي ثورا وزرغ ثاناكم الدن ملا ويد يسعن أولا الغرس وغير بويض صافي ذاك شوف غاون دينيغ يمسفليذن تسلسن ذي لي بروغرام لي راديو نيضن تجمع نتنيت خدم لا سيليكسيون دي بورتوغال وفما لي راديو نيضن السنسيولن الواحد اكل لي كونسيبتور دي بروغرام يخدمن لاكري اتساي ثاقين باسكو كومام نسعد دي زوديتور فيدال سنمثن نسنيثن لا ويد يفرن افاقي وندقارا الا يونا تفضي ساعه موسى ما تسكيض التليفون كيني خاطي اديارو الا يون مثلا دهن نون الحقيس تسكينا كل لي زيميسيون افاقي سنقاري نهضر كل لي رياليزاتور اكيني يون تساول هذا شحال دافري وتعدى غير مكيون هذه ساعداي ما جلس لو بيستون صافي في زملاء كي يغنوا لهم كيون سي صباح لما تسمدي شغل سا ديسكريديت خاطر من هضره كي لا قراتي لي شويه انتيذت اكني يسيقار ويتحمد الصدق والمصداقيه لا فيريتي اي لا كريديبيليتي تيذت استقبالي ديون ووال تيذت يوثن تيذت إيجلان خليك يقارن داير ريمازيغان سي بور سا وتسعران اسوث لو بلوريال صافا فاقي وندنيغ خاصة كن ذاكي راديو واقيل لو 15 مياك خاص ماتشي يونفذو ياكي سبتمبر وين يسعن ليميسيون لي زيميسيون سيونتيفيك نغا اين يبغى سي ندروها هاد الشقعم نغا وين اللي قربنا ذاكي تيديا وارداكينا صافا فاياكينا اي دايور فايق وزري غير جامي الناثي داك لونتين هاد لانفورماسيون بار فوا دافيشاج مي مال لو فغي خاطر خلي ديك تشمن سي فري نسوتو لان كاكرا تواسن دي فارا خدمن داستين ما دخل داك اون ايميسيون اشو ثنيض مي لا كرا ديغن اشو كان اكا اني غاوند يون ادي خدم اديني ضي دوي مخدوم ولا شويني مخدوم من الشغل ما تبغي الحاجه اتفضل
يتزوار راك تبان ذا ذرار مي ما تبغيض اتقابلض نتا راديو l'improvisation n'existe pas tout se prépare même l'écriture radiophonique كوني ذاكي غارنا لا كرا ولا شتا ورقه ولا شتا ستيلو نتا ذاهكي اشو كان هكا طاهر امزاكي قرتي في 5 موند ايميسيون دي راسين اي دي زيل غير تيد مكتاب السنه اللي قموت هناك داير لا بلوز انسيان ايميسيون 25 ans 40 ans شحال هكا طف الطاهر دايرو سان بلوزيور زيميسيون يخدم داكي يتمورث الجزائر هكا وزر غير ما قلا فوكا تيكتياكي زريخ اللي بغا اخ من الراديو اخ من التلفزيون نغما قلا ثان ثورة تسعام يوتيوب ثان انارينك دابخينك شان تيفي ام كيس قارن ام زونك او نقرا زولك ذا مقران في اللون هيا رياض يوث انت غشت ذا انت يوغورثنا يوغورثن اسفرود وزوان إني تجملتي كاتب ياسين فسني سنزون ذا بشكير دابو جيلي سكيكري زخوان يسبد القدري تكلي سنزال مير ذا مجادو سفرود وزوان ثاقي طار تجري فسني سنزون ذا بشكير دابو جيلي سكيكري زخوان يسبد القدري تكلي سنزال مير الصيادي قبدا منو في الفضل لك شمر يغلم ستاغش تيسي بكرادي سوق الزاتي والمشهور يبري ولن ذا الصيادي قبدا منو في الفضل لك شمر يغلم ستاغش تيسي بكرادي سوق الزاتي والمشهور يبري ولن تعاون تسوى جيلي تلو ساو من دبسي الليلة تعاون تسوى جيلي تلو ساو من دبسي الليلة دم جادو سفرود وزوان تاقي طار تجري فسني سنزو ذا بشكل ذابو جيلي سكيري زكوان يسبد القدري تكلي سنزال مير صوصور ديري والنور فيوغ يرمي سميز غلودي وكلالن يزاز ذي يرسدو مصو سوا والدير الناس يسيد سيديرن صوصور ديري والنور فيوغ يرمي سميز غلودي وكلالن يزاز ذي يرسدو مصو سوا والدير الناس يسيد سيديرن ذي تساش حالي تنتيو ميدي الريز ريد الغالم ذي تساش حالي تنتيو ميدي الريز ريد الغالم
عندي لا وجامبار او انت داوي الناس كان شويه رياض جامبار يهضر سيما يسفح لي بارول اثن ثونشيني سو جامبار ارو جامبار سنقصص كان شتو رياض ام كيسقرنا كيني ان فون ميوزيكال هكا تساقي راديو اثن امزونا كنا ونقار ثينا ام كي تقرا كني الريغ دهنيو امزونا كنا كيقار الريغ الوهيم الوهيم روح قباله الوهيم سي اون ديريكسيون الريغ الوهيم قارنت الغمشة كنا ثاني قوما ديك شنو القروية وقي ديك شنو القمزوق خاصة أماكن إلا هكا de la discussion jaillit la lumière هو كيسينا هكا هذي روميين نغث لك هذي تمسلايين بون أتفكر ثيكتي صافي كتشينا مزونا كي نخدم غادي بروجي ديميسيون ماستر دي قد تمسلايت إذا كدينا ويدي غران تمازيغت ويدي غران تمازيغت ويدي غران تقبايليت ما ممكن يسعى داير واقيل ثورة ونسعى لو كان ديون داكينا كي الوقت كني لان ويخم لا ميوتاسيون ويفغ اغماض داير شحال دابا اللي سنقرا داكينا ثيره اتن نسعى للسيت د لا راديو ستروميت ولا شويه تسالون استمازيغت نتسمى ثوغال لا شين دو لا شين نتمازيغت سي اون شين ناسيونال زيك قالنا راديو تقبايليت ثورة داير مزرم ليميسيونين 90 سميرة الفلاس يعفو ربي ماتوا بلوناس لي مورتال اكل جمال زناتي تسال ليميسيون دوار الى فيسبوك الانترنت يوتيوب شو سكواس دينا ثورة 92 واقيلا هادي التلفزيون عرضنتي توت اون استوار نهضر كنت ساميري الوقت اليوم عمك ضاير واقيل كواس ماده en 76 فريد علي والسناكي داير ثاني يموت ندير لو شونتور ني اسمي ساكني دغ والسناكي دير نفورني زيرون نفونوح سي اون بيبينيير دو شونتور خاصو ديك كني بريسك لا شونسون باتريوتيك شي لا شونسون تمازيغت ني تقرانت سي فريك لا جينيراسيون ني نزيك يبديغن يموت علي يحيى عبد النور le militant, l'avocat, avogato, des droits de l'homme. أميجيت ولا ينخلق ناس لي زيمورتال يسميس يقيمد خاصة كان وناثن يعاش لي سونتونير مازال غماس رشيد آل يحيى فاش يهضر هكاكي سي فري كثر لا باج لا نيكرولوجي تلامم ديال لا براس إكريت عندها تمثال لي كوندوليونس ودي خدم ناس مي اكيد دقار راديو دا راديو مريم تيون مثلا دهن ولا شونتور دنيني يوني تواسنن ما الطبيب نغض وين هكا ماكينه الراديو تروح توجور وكيل امر ثنمير تموحنده سي فريك لا كرا ثغاشنسن تواسنن تو غير قسمنسن داير تينا تعدد مزيكي تلفزيون لو شومان دافير الرايه كيس قرا كي شومان دافير فو فعرقية لو ستيل نكوني ضاير فو جامبار يمد قاتل القناوي ويدي خدمنا جامبار نكوي لا يكرا الصنف ومشى الوقت كي يكشمد لوريونتال يكشمد لوليت العود يكشمد موندول خاصك ويدي خدمنا يعني راكي قناص زيرياد انتو مي لا ميوزيك يمازيغون تفان ذو غوفريديس صافي في قد قاوي غير تمازيغت وين يبغى شكاط هاد لي بروجي ديميسيون اكون نعيون وزريغ لو فرونس عامل لا تكنيسيتي امك تخدم لي فورما تخدم لي كرونيك تخدم لي زيميسيون تخدم لي بورتري ايني لان سا سابرون يانو مقل زعما تخدم دام ديزيس تيليفوني تو فياكي ثنمرت شمان دافير فورفان ام كيسقرنا كني فورفان تحفظ فوالا الوقت لي لو موتور ا فابور
أما قول سنة قاعدة نسكن لي تي جي في وإذا فرنسا زر حكي الحن ألر 350 ما قلا في جابون لحقن 800 كيلومتر ألر يمكن شحال داينو بيد قسميديو غال الجيثيزيون نلحق ارتنيا يقيمون بان صافي سي لو بلو لون فواياج يخدمه فورفان هو كيديوران داكينا تيزي غنيف افار افريون نيجقيون تيزي غنيف وزعما كي تيزي غنيف ناث عمران قرنا سنيف ليسن أملي دايرو زغا ماكلي فليسن أملي نغي فليسن أمليل إلا زيكيون الجروب دو ميوزيك يسعى تيسفيفين قرناس إفليسن أمليل لو ذيك قرن ديغن أملي دو إفليسن دي فليسن قرناس دي إفليسن الفر بارابور على إفليسن البحار إفليسن أبرخي اللي كيقارن دايو قرناس لي زيد روسو ما تكشم هذه الحووال خاص ماشي تسيدت العباد تمنيس هذه يمنيس ومشطوح مي هذه يمنيس ومقران ارنو يسوني غران تسوهمت امو السنه قاعدين نسولي غان لايفا كني في لي مارشي وكل 20 افريل مازال شغال ندافتيكتينا كيقارن لكم كوا كارل ماركس يسد اون كابيلي يسد الله كابيلي تاع زاكو تيدي سوفون يسد هذا لا كاسبه يوضني الوقتني الميدسان في سينا نروح بيسك انت تزرع لو باركورينس سوفونتي دي ثمورتي سي لالمانيا نروح دا باري افيك لو اللي خدام لي موفمون اوفريي سيني ديغن سوفون تاع لونجلتير يلحق واقيلا ارثمورت لي زيبون ذا بسكره زيبان باسكو لان امزافيين الزيبان لا بوند كل يروحن سيغز المزاف ألما ذي نفوس أرس داواس رغدامس يغدامسيين ذيونا كل كلمة واد السوف يتشور دامان أما كان سي لي بورت دو ديزير أتسان تورا فاش كندني أولا كي تورا يمدني غلي لي زيدي روسو لام كاتدينا سقرايليث تيكتي وين غاينون تاع الدايرة إثوراست يون إناياس زيغ يفلفل تالي يغال التجرة إلا ميزرمي فلفل يغال التجرة أفار أفري هدرا دا في فليسن أملي لا أفار أم كيسقنا كي لونغ فرونسيز لو شيان دون أفار تقصيتني بافار ذو ناجل ويسقنا إني جل نكون يقار أنا جل إني جوال تيزوال ثاني قارنت زعما في لي زوتوكتون مكادرين ثورا لي ريفوجيي نغ لي كونكيرون نغ لي زانفيتي بون لي زيميغري فوالا كنا ويسعى كونوتاسيون نيجاتيف افاري سعي زوران دي مقرانا انا جل لي زوران دي مشطوحن مي بون يسعى تقرمت انا جل مثيت كيصدر مي سي فري يخدم الترشو السفلى الترشوش ذرنو كيسقالنا كيني لونغ فرونسيز بوسكي الور افار افريون كفراخ يجقيون افريو يفريون وزمور ثفرت ثفريوت كي القران كوني تفرت صافي داكي سي لو هم كيسقال ثورا دار c'est la consonance et la prononciation c'est quoi c'est l'accent qui يهدر يون وهو يسيرجي فوال وان فقايث سطا كيسنقال تصوطويطن يمكن يقال تيزي وزو الزايم ميت مسجايم يمكن يديرن قد صاف ذاك ميشو كاسيون كيسيون كلمه صحاب البحار صحاب نجرجر سي مرتا مسلايت خاطر زرم لاباراي فوناتوار ثاغشت
الشيخ ديورا ذاكي امر بدرانيم إمي دنيض ذي قبايلين يتعاون إيفرانيين يوكن هاد قدشن غاف تمازيغت دونك ذاكي انوتو وإذا كني خدمن تاع يخدم لونتربولوجيا يرسم نتقال لي سيونس كولونيال يوكن قارن في ثمولا لانكيروميان تأصل يسترزق تعرف يسترزق لو بيرس يسترزق تمازيغت إذا نيت نتقارن فاكيد نقارك تمازيغ تحضر لينا الكوا كدي سين تمازيغ بغاتي سين تمازيغ تروح على النيجر روح على المالي روح على رواندا لان إمازيغن خاطر تسنا تقبايليت مو فهم غار ما لحق غير نيفو ني يونيفرسيتير نتمازيغت مو فهم غار اش يقارو ليبي اش يقارو مروكي اش يقار ان ماليا بلو بون قارناس يترقيين اش يقارو مزافي صافي اشو غريغ صافي ما قالت قبايلي ثاني اثن مدنا كنتينا نسنيت خاصو نغار تمازيغ صافي النيفو سوبيريور ما تحق غير السداوت كي نقال سي لا ريشيرش لا غرامير وي تجرمت انت زعما دي عمر بدراني لا غرامير كي نغنا كانش لا غرامير انت وما قال له ديكسيونير الى لو ليكسيك لو كوربوس ذي سالد قصد لا غرامير يسهل ما ذاك يهدر يون ما تتخمم لا غرامير تم زواروث ومن بعد تابع هذا خدم ايجار اذا تخلق مسلم راح غير شغل اودودان داير في غير ما دقار ثقافي والسرحاره اهان داير ما يمكنش هان تكسد تخدم دارا لي تريد يونيون ما الا ذا الورث يتواكسن يثمطوث يميكشم تركيا داين لان اشكو وفيغ تسدقود لي سيورا اجيرون ما دينا اجير وصفي ذاك تقديم تكتيا ازولك في اللون ذنقالو السوادة يورا اجيرو زاد يروم بينا كي نبغي وران نغ ايفرانيين ذا حاجه نسن تاكيونا كينين ليكزيليداسيون تمطوث يمازيغن ثلاث ورث ومن بعد كسنت سنا اوكان سونس سنا اوكان سونس ذاكي لي توركي الوقتني قالنا كاسميدو غالن ذي لوندالوزي نغاسميد الحقن لي مارابو اون كابيلي بيسك لي مارابو يمرضن ستيماذ نسن قالنا كي نساد سكمالون تمورث وساند ريو دالدورو الساقية الحمراء سيجي الماتسا وسانديغن سي لوندالوزي 1492 le roi Ferdinand et la reine Elisabeth la chute de Grenade اسمي طفال يكتاكي سي كونو سيني قارن ليكزيليداسيون مي إمازيغن ثمطوث تصدق خامس صام كي وانت تفهمها سي تيلمون كلير مي بوكا كاين اميد 1780 1800 نجمعان السارج نجمعان كاثواسيف ثاقي وتعدى يا رأي ثغراست ذا وين نجمعان ذوي ديوسان سيفارام ثيكتي وين ماتشي كيف سيني هادو كلن اثيني هازو لك ذا مقرن ستمثن إموها غي ترقيا ثسوث نمال تيندي ثرهي لامور ثيري قرن سنوثنين ثرهي نكون نبوتيد سي ثيري أرض قال يتمثل يا سفر لمن ورسول يفهم تدود لمن ورسول يفهم تدود السيرة بولي وتمنيت يا سفر السيرة بولي وتمنيت يا سفر طريق الجدود يفهم تدود طريق الجدود يفهم يمتغني تفوست ديت نسيتي عبرقة يمتغني تفوست ديت نسيتي عبرقة لمن ورسول يفهم التدود لمن ورسول يفهم التدود السيرة بولي وتمنيت يا سفر السيرة بولي وتمنيت يا سفر طريق الجدود يفهم التدود
ساكالا دايرين نمتم وتيونين وروري غير ساكالا هاد نغول وسار ردي درواكاي هاد نغول وسار ردي درواكاي السيغة بولي الوادر ميتي يا سفرة السيغة بولي الوادر ميتي يا سفرة طرحي ما تدور شوفها ما تدور طرحي ما تدور شوفها ما تدور ثمورث نجلدون ذفير موسي تدلس تر تقصفت سيرو السكورون ارو سيبيسير سكومالون ارو السمال غفيري جيلل يفنيقن ذا الرومان ور تبيضن ور تسجيلن ذا بريد كان اثني ديبوين سيان تفن المرصات اللي في جيل الجاني ذورار ذي الزغار يجدين امتي ريسين البومرار سي ايول الموريتانيا ايسيزاريين التفاز ايكوزيوم ذا سيسيان ايجيل جيلي دروسيكات يوم من يوم يلان ذي ثالث كيفنيقن تيزديت يا روزازيس درو سكورو ثغال ذلي كان روماني ثالث لومبرور أنطون لو بيوغ سوغاس 147 ورعاد ثالث نتورا إمناين فيرميس تاك فارينا سكرن تاجرا ولا مجرا رومان خاص دروس يدسن أداوين غاد تروح تسيفون يموتن ولا تودرت باكلان أنا الرز ولا نكلو سيزيك أرمي ثغال تيزيرتن إيام من يوم ذا مونيسيبي ثالث لومبرور سيبتيم سيفير ذي القرن ويس ثلاثة عند السولين للتمبل ويلي ذجينيو أساس تغرمث الحمامات ذوغني للتارم لفوروم دوكيومانوس دو كاردو لي فاندال سميت بضن هودن إيام من يوم سلساس دي القرن ويس خمسة أرثاقرا تغلس لي بيزونتا عاودنا سلفني تيزيرت ذي خريفان يدي قيمان ثورة لا سيتاديل دو لا بازيليك القرن ويس ستة يسدو كيلان تازوري تغرمت تغلس روماني يار تيزيرت تقصفت لنا 3 كيلومتر يكشمنا مزروي تغلس ذي القرن مزور ورعاد ثالث نتورا إما زراين ورعاد يسوفان يخفيس تنادين ذيك خرفان قازن قلبني شرفان ذي يوث تغرمت النغض سناث يالي يوث وحدس خاص يجي قد يراسنت يفنيقن ذا رومان قرناسي تقصفت روسي بيسير ما قلت تيزيرت تساوى الناس يوم اليوم 26 كيلومتر نرثما ومالو غافيري قيلا كراكال انا فتذلست نغدلس يوغالان ذرو السكورو ازال بوالا ريفني قنن كارتاج دا قرب سلم ذيك السكواس 650 وعاد ثالث نتورا سوالنا سنت المرصاث نغليزي شال بونيك اسميت بضاني منك شامن رومان سدوكلن المرصاث اللي قرنيزون يوم من يوم ذرو السكورو يجروس سويس 40 إلى 428 ثالث نتورا أم كراوضن اللوضة دي زوغار دي حرقانا داي لا يردن اللي نفريد مثوال بيدا مونيسيبيا جمعان ساريج نتورا أكنا زقرن سلوضان سيباو أرسال داي ألف قايث غاف ثاميوين جيجر يقونا نيغيل أرسا مازال ثري بردان رومان خاصو غالن ذا خريف ذك ذليس ومازراي بيير غافو وسكواس 1897 لي روين رومان دو تيكزيرت ذو ذليس نظن ومازراي تغلست أدريان بيربروكر وسكواس 1857 إيبوك ميليتير دو غراند كابيلي ودرن دتراض مقرني كرن يريمنا ينجي فليسن ذا العسكر لكون تيودوزن الرومان سين ذا ساون يكر دي غنو جراولي وفيرميوس ذي يلذون ميالي من الشامن يوم اليوم ذو وكالو ميزين ومان ذي ثالث بازل مزروي تسلث تفرر ومزروي مازيغنا ميدو النظام ديزقين غافيل لا يركال تغيلين تدرت وتفكر ميموت يون ذو واقين دي سوي لفني لي بيراميد الورا ونرا ذا مدغاسن تقصف ذي جدار لي مازيغن دي ثغلست الحسون ذا يجي وغرب ظني مزرين الثورة خاصة ذي وريفو كالا أرثما النثر هنا جيدي سومالو وزفوني وهنسيل الذي جني ما نغلى القرن ويس 4 ورعاد ثالث نتورا
اسمي بناني سكوانسي شرفان تمدلين نيكوا كالي دي قيمان ارثورا لي زالي كوفرت دثرهونا ذي 12 لي مونيمون ميغاليتيك مدلن ذي السن وذي يموتن سوين سعان اي نتسلوسن ذوين ستن اما كن فيكسن وذي نيجنسي تودرت القاعة غير تودرت يجنوان زران ولد تسوغالن ذي ثالثنا الرومان نصفون تغلس يبغي يسمن لوزازوس ثوغال ذا لا كولوني ذي لاوان لومبرور اوغوست الوهي وسكواس 25 ورعا ثالث نتورا يثوذرت تسمزدو ثلا ليجيون ثي السبعة يغالن الرومان أكن القراني منين تمازغن يسكرن تراد سيراولا هذا تنسوفغن ودرنا كالنسن ذي القرن ويس ثلاثة اسم حكمن لي سيفير لوزازوس تغال مونيسيب ذي ثالث لي فوندال ذي لي بيزونتان مزرو يبوي كرا يلان يدس كرا غدي الحق بين وراني مزراين تاليثني سي لا كولوني ذ مونيسيب نزيكر تدرت نتورا تزات مغيثوغ ثيما تسيم تجوجي تامور تيروان ثامسلايت دي قمنا راسا ارثورا تمازيرت كرزني مزورة ستوارسا ستيوغا ستيمي ماشي سيمي ستومرث ثيمن سيوين هاشا قلنا ارياض لا موديولاسيون تسالي تصبو هكا لا تكنيك لو سون اوديو ام كيسقرنا كي ثورا لا ترانسميسيون دونك يخدم ذاكي او مود ام كيسقرنا كيني مونو نغ ستيريو مونو اي ستيريو مونو يوث اون بيست ستيريو دو بيست دو بيست. C'est comme la sonorisation. Et il a le côté technique des radios, réalisation et technicien du son. C'est-à-dire la conception, l'animation, la production. مقر الشغل فاقدا نقرتم سلايت وإذا غران ثمازيغ ثقرانت مدني ثقبايليت ثزواويت أكن كويت الدونت أكن إدو كولنت أقلا توجور دي لا تراديكسيون زرا مكوني ماكش مضلاكو لا شنو نقار أتزور استعرفت ثروميت تنقول يا جرناند ثقبايليت قرنت كاتريا ماني خاصة كين داير دايني سوهامن أم كرميم تكفيني زقلي ميدني غف جمال زناتي اسمي دا راديو صافي 89 فيني اسم كرمي دا لا شان دور داريض مالا لا شان تروا عرضنا غيد اسمي يخدم من لو رابور دو سانتيز ام كيسقرنا كي ثورا ذكا كورن لوتيل فام غوت اون 89 ايوا لي ميليتون لي ما ناس نبغيراو وموسو إمازيغ غد سميكتينا مكيسقرنا كي ثورا دايا ونواقيل 81 دفير تفسوث إمازيغن دين أمير 89 ديغن لي كوميسيون ناسيونال زري غايني تشوفون الوقتنا فاش نقرا كتمازيغ الوقت ماشي تمازيغ كاين يكسوثو لو ام سي بي سوثو لا
قالناس لي لونغ بوبولار ولا الدارجه ضاير تسكيد نقرا كثورا يمي دغلين فلان واثماتنا الجزائريين تمازيغ لو كانوا لا ذنوثني باسكو لور لونغ ماتيرنيل الدارجه والزميرات تروح ستين ضيي تغرض تمازيغ انت هما كيما من الدارجه ستيما ديس تمازيغ وين يسعني ديكرني هدر الدارجه هدر نقراس لرابا الجيريان انت هما كيما شي تعرف تاكو عبد الليمان ذا سلماد الى كراس يونيفرسيتي وهران يصغر دي غاكوماض يقراس لو ماغريبي انت ولا كي ديغن لو ماغريبي خاطر سي بارابور ا لوريون انت هما سي لافريك دو نور فاكي نقار ليكول فرونسيز نغ ليكول انجلو ساكسون لي زونغلي لي امريكان ميم لي زالمون ام يقارن ستغنيزيت نورث افريكا ميدل ايست لو موين اوريون اي لافريك دو نور كنا خاطر لا جيوغرافي نساعة تمور دي تفركي سميس لافريك دو سود اكن دي غاتلي تمور سميس لافريك دو نور نكون نقرس تمازغه نقرس ديال تفركه تفلطنت يرفع صافي توقفنت صافي الوقتني لو ام سي باس ميداد جمال الزناتي عاود غاسي دولتني دو فوا زيغ نتي سينان الوقت ثلاثه راديو تقبايليت ان يسمم اتوال راديو نتمازيغ تزرم ميد كشمن وثماثنا امزافيين شنويين داير في مازال ساعه ونسكي دي فغارا او ندير تيدت نك تخميمه غا ما كنا نزمر انا خدم ولا ملاكاتورا تي في 4 تي في 4 خدمنا الساعه اثنت ولا الشاوني خدم احريش بدال لو سبور رابورت دي ماتش يتساويد نفهمس ثم زافيت اسقرا ثشنويت خاصنوت نحملنا لا ولقيت شنويت اما ممكن قالنا راك زواون انت ما كدوا كي اسم تيدت تمورت القبائل باسكو ولا قبائل ديجا يتبع قبائل ذا ولا تعرف مي الحاج يسوها من نكوني نوي اولني نتيدت نكس لو بربر وقبل ما كاين يوم بربر نبغى امازيغ مي ما كاين ذا زواوه سقسا غيشاويا سقسا يمزدغ انتي بازا ويجي قال نكوني شنويا نوثني تسماني من نسن القبايل مي تهضر يسنك اشو تسمسلايث قبايليت انتي الحوايج تورا وما يشنويا ولا ساعه لا بلاج شنوا عندي لو كومبلكس ماتاريس ساعه لو مون شنوا اذرر شنوا اما كوني ما دينا اذرر نجرجر نتساوى ماي بني حوا اث حوا ذي شلف عندك وهدر قرصت الشنويت نوثني وماي مي الحاجه في قوم تقرا لي زيد روسي الحاجه ميث انت روح كسيت كتشيني مي بون الزمر ما قلنا لا انت ام تاقي بربر لي زاكاديميسيان اللي نالكو على سبوسن وقالنا امازيغ خاطر نوثني مدينه امازيغ اما كلا لا تازينس وقيمي قال الشونتاج اكاديميك اوركو ثمس لي ثموتي سدوين ذاك ذوذ سي لا سوسيتي اون لونغ فيفونت ثمسليت ما تكشم ارس داويث اتشغال لانتي لونغ ليتورجيك يلحونس الدين لانتي لونغ ديغن يلحونس لا ليتيراتور اتشغال سي لونغ دو لاريستوكراسي اما كل ثقافه ثوره ما تكسر سيدي وفلاح ثغال كان انت غشت ثغال اسفرو ثغال نتسداويث ادنو الفوت مسلايث النظام دايما ويدي لانك حريشاكيم مقرد ثمازيغ صاني لاكول كنت قبايلي تهدر المدن ثمازيغ تهدر المدن اما تشي ذيوتيس خاطر ثمازيغ لاكول تواخمم ستروميت إيه ني غاون دافا ياكي وني غاس نزمر نخدم نعرض نخدم قناش اون ايميسيون انتر دياليكتال تولم تدويلت ناس كواسا كولا شيت نتسميا كارم كيس تقرميتا كامك لانتر كومبريونسيون داير لا تسوغا شاكي تساعد داير يسوين سي فري سي دو بيل شانسون دو لا بيل ميوزيك مي ديغن اتسلض يمسلاين خاطر ما تسلط صمزوغي كيما تلامين ياك ديون خاطر تيك وقرنا غدم بيدا مسلايا ما تسقسي دي مولني سوف قرنا راه اما ولا كيتا ثيري انسياتي دبويضه ثارهي يسقارنا سي با لو ميم مو اما والني اهولا زول ام كي ترقين وسعنا الزا الا والقرن تكني او تدكني لا سورتو ترقيت الحاجه يسوهمن ويدي تنادين مثلا سعنا جروب استعرضت مثني سيدي زرابيزون قرنا نستعلم
التركية، اللغة التركية التركية تقرب مليح على القبايليت. شحال يمسلاين مقل اما نوثني يا اخي قرن رزول قرن ما يجن اما نكوني امكتيام يقرب القبايليت يمزافين دي شاويين يمزافين قرن باتت لام يشاوين قرن متى كيف قرن تشاويت تقرب ارثريفيث دي المروك ثاش الحيث مو قلت كان لا جيوغرافيا صافي تيمسلاينا كلهم ولا تاريفيت تقرب ديال مليح تقباليت انتي بازا افاكي وندقار ما تخدم لا ميثود interdisciplinaire نغملت l'interdisciplinarité des les sciences sociales اكام داكي سي linguistique les sciences annexes les sciences auxiliaires موسسين لا جيوغرافي ديجا بوكا تسين l'histoire اللي قد تسين لا جيوغرافي بوكا تسين لا لينغويستيك الى قد تسين لا فيلوزوفي دو لونغاج هني دوك سي دي موديول افاكي نقرا الساكي تمازيغ كانت صغار يون لا ليسونس تسيت تشوف هذا السلماد تمازيغ نادي السلماد يسيم ذن اكس تمازيغ السلماد هذه السلماد ايفرانيا اكن غران كل لي لونغ اترونجير من تاوما لو كانت قيمه مزيك انا ما تسعى لا ليسونس تفضل طبيب تفضل ان جورناليست تفضل انجينيور دافوكاتو ارشيتكت تبغي ترنوض تمازيغ سي ناس داوي كرا مما قلا لا سبيسياليتي دايور مثلا دهنون دايني يدنو فهم اوغور الا قاد يعاود دايور تيكوال تخميم غدا ويسني خدمن لي بروغرام خاطر لي بروغرام تواخدمن او نيفو دو مينيستير اكي لي بروغرام دو ليسي دو مويان دو بريمير تواخدمن دي المينيستير تام كي سنقرنا كنيا la commission d'élaboration et de confection des programmes scolaires. هاد سيثورة فين يدن قار ماري يهدر يوم تمازيغت موت فهم ضاين قرني مازيغ نظن صافيو السيون تمازيغت. أثان نسميها كاراك ودي هدرنا بو مرداس نتا عمران برج منايل أتسميها كذاك ودي ساحليا نتفقد أداويض أمك تفغني مدان الزيك أذيني كي الوقت كني سيوس لارمي بيشكو قرنا الوقت النيم سي نسمي يديك شما كل نقال بريمير حبسن سي بي سيزيام ماشي سقرنا كي الوقت النيم سيرتيفيكات دو فان ديتود بريمير سيني لو مويان ثوضان دي تسيليا زيك ماشي تغيوان تي لا دايريكت تيلي السوام صافي تسميه كاع نروح نشحال لي كومونير ديالنا ماشي سقرمي ولاكي ام كاري سمغ الديكسيونيرينس اما والينس ماري عدا ليسي كي الوقت كني ديغن ليسي تسي بعيد ما داوي ديغ الباك ويني فرنس الباك نغي فرس الخدمه نغي فرس لارمي هذه مقل ثموت هذه يسين اي غير نكون في الدرجه تعرفت في حال ما تغريد تسن انتكم مدن انا من كنت تفضل الجي الساعه دي ميليو فرانكوفون وين دايره فياكي مثلا مدهنون دايني سنقرا داكي القبائل انتي بازا امزافيا ايشاويا ايتركيا ماري يهدر تعرفت السنة سونز اكسون سوا مثلا دهنون سوا القبائل والسينا راه خاص يهدر تعرفت توجوري تغمس لاكسوني وي ريلاتيفمون لنسحاب بويره تقارث كان دهنو تقي سي لا سوسيولوجي لينغويستيك سرحني تعرفت تسعين اكسبليكاسيون وهذا النفس الغزل انا كلي ديجا لا فيلنسن هذه السين تعرف فلاس تيزي وزوله تعرف تيلا تزدي موحد هضرنا تعرف لاكسون كابيل دايوت الحاره في كايث اون فيل لا نويدي يسرحن ساعه لاكسون كذا مشطوح ما تقرب شويه لا الجروه بو مرداس ساعه ندير لاكسون مي كوي تيزي وزو داير تاك واحد يزدو فيه ام كان مين كوني مثلا ميم لو فرونسي ما يهضر الفرنسي ساعه نوتر بروبر اكسون في كايث راه دهني وما يهدر ثروميث ويسع لاكسون يهدر ثروميث سونز اكسون اثنتي ثورا يقارن لا سوسيولوجي لينغويستيك لا سوسيولينغويستيك لا بسيكولينغويستيك ولا شي جدود ونسعى لاكسون بون تاكي تشم دي لا فيارتي غيون يفغان هذه اللي غاكني لاس تمسلايتي سماتشي غادي يغال هذه مسخ هذه يغال ذوايث هاد سيتو ثما شهود ثم زواروت الوحدة الصباح و25
دقايق. ثيل اللي يسيقار أليد فلاون أشويفن ثيل اللي سير دقال أدنوغال نسلام ثيل اللي يمدنا كنملان ألا مازال اللين مللين فكشور تسبونا في غرب الحرام في غرب الحرام في القاضي يتغاضى فوق ليمي وسيد فوق ليمي وسيد مسنغن في اللمير قزال السفراني مديازة السفراني مديازة وظنت في اللبس حذايي ترون ورشي تناثي ترون ورشي تناثي وين دقيق يساوالم تيزيري يساوالم تيزيري وإذا يسخص القيد الساوالم تذكلي الساوالم تذكلي سنادينك هذا الجوهر تقلب حور فلا ما تجغل بابور فلا ما تجغل بابور ما تجدك تيدونا فلا ما تجبد غمرة فلا ما تجبد غمرة أكلي تعوضا أكلي تعوضا صريخ تتفاكى في الليل عندك نتبدو في الليل عندك نتبدو في الليل يتسمى الشطرني تتسجاتي دبلي فدان تتسجاتي دبلي فدان في ركاب ثيل اللي ذا والكن غتسيدت اشو ثنام ذا شو ثوالام ما كاين يون ليبرتي ديكسبريسيون نغ ليبرتي دو بونسي اشي زوارن اشي يقران
غادي سين سيدير تيمورا سيزي لكن سينا غاليليو اي بورتون ال تورن نوثنينا ناس فيش بوزقري ثبت زرا مقلاغ ويدي زران شحال الساعة بور سو سيتوي ذا شو لا دات ذا سكواكن لا الساعة سان الوحدة الصباح و30 دقايق ذو وزقن اس اقلاغ اثاني كشم واس مثلا السان سارقني لا دات سي لو 2 لو ديمانش اقلاغ صافي الحد اسويسين بقول ماكو اسكواس 2021 يظل ذا سي خداما اساكرالان اسنت مولاي خداما هكا يزرفان ماشي سوثور مدان اسي خدامنا كي ازكا لو 3 ذاس دو لا بريس كيس قانا كنين لا جورني دو لا بريس سي لا جورني مونديال puisque octobre c'est la journée nationale de la liberté de la presse. Le journalisme, c'est le 4e pouvoir, le 5e pouvoir, c'est l'internet. Thura Khiradin illa, même la presse papier, même la radio, télévision, c'est la loi de la sélection naturelle. Soit on s'adapte, soit on disparaît. أمكاتي دي ناس قبايليت أنوالف أنا نجر أكيس ناوينا ورس والف ورس تكس أشو كان ثقي فاقي وندقار لان المزيان ذلاوان أديك الشمان أقديم الوني خدمان زيك امبوسيبل هذي والف الشغلاكي الانترنت الساقات تفضيون مكسترضيقنا لي زابليكاسيون لي لوجيسيال خاصو يغرارها لانفورماتيك خاطر سي لور موند اما كون يجي لي زاني 60 تقال 90 دو ديبي 2000 لانت دي فورماسيون انفورماتيك يثورا الى وقار انفورماتيك في حل اثر لوجيسيال ويندوز ادي دو دي قرن الانفورماتيك ثورا داين يمدن ادي لهذا مشطوح كدير في لو ماتيريال انفورماتيك يسن اكيد لنا خاطين هذا الشيء قال لي زابليكاسيون يكشم ذي تاكي مقارن دائما لا 5 جي اي غير سوا لا 4 جينيراسيون انجلان لا 5 جي لو كاد فار انا كشم دي لا سيونس فيكسيون دايو كيدو قلت لنا غير امريكان اكد لاشين او لاشين برسك توجد مي دا خليك قال مثلا كاين كورونا يغرسي لاشين دي فار سي اكوز دو لا 5 جينيراسيون مي بون لو ذي تيقنن لا تيوري du complot dans les conspirationnistes qui s'incarnent les Illuminati. أمشكنك ثورة أي رياض une pointe musicale أدنقى هذا كنت سفتناكي إيه مكتاع تورا فاقي وندنيغ أمك راس ذو كلض نغامك أثن تقارنض أثن تسم قابلض يجر أساير علاني خداما لو 1 مي نيال سكواس لو 3 مي يباسي جراسن زعما كاين يون ثيل اللي أثان لي سلوغو مالي تعقيضنا كثوما ولكن جزائر حرة ديمقراطية تاقيض نتنو كيمي قارن الليبراليست يتنادي ثيلي باسكو يروى غروم يروى حوس وين يروى الرئيس خدام ولا حيقارا داش از تخدم مثل اللي ليشال دو ماسلو يقارا موثر وزاره وتخميم دارا تخميم كان في افا بوضي خدام باش زرام لو سميك فاش يدني ثاقينا ما كاين ثيل اللي هنتموقل ديجا ديس انسيا ديك هو ولكن كما كنت ولا ديس وريف غالا ديني سونا مكا كاين تروميث ثيل اللي سكنيزيت فريدوم الحريه استعرفت انه ثاقد التمسلاين نظن ثيل اللي دايك الوقت كني
استقبايليت الحريه سميت غلينا كوزيك اسمي هضرن ما كاينين تنقار ثيموننت الاستقلال لانديبوندونس لونجاجنا كل يوم نزيك تقوى تعرفت ما مكي هضرني مجوها الثوره كاين يهضر كريم بالقاسم استقبايليت لكن اكو يهضرني الوقت النظام لا فلان قرنس النظام لا فلان 54 62 صافي ثيل اللي غادي نوال الا ماذا والني امشاكني راكني تيدنا كريمه سي بويلا ديالنا فهمت قارن وثمتنا ايريفيين ان اللي يقارن الى السيرفو من كثير اللي يجي خاطر موقل الى لو فيرب يجي يمل اللي ثيل اللي يمل اللي مريم اللي يروي يتغلل يروي المخيس صافي قوما مشى دافع ثيل اللي ليبر ليبرتي توتال امشي رياضه l'être et le néant, pour paraphraser Jean-Paul Sartre. C'est l'être, il a, c'est vrai, il a dire le, il a, doit nous le lien, c'est le lien, elle est dédoublée, à faire un point d'interrogation. Ok, à dire le qarouille. Un peu de gestation سينا ثونيتي سنن اختي ديني والله ما مقل غايتك ولا نتسو اثين دقيق لي اما ولا كي مدرسو مادي اكي ولا زقلي ومداك وزاشو الجروب ما قالك ما ولا مقرن انت مازيغت ما ولا مقرن تقبايليت انا يسف كثيد ان ديكسيونير العالي هكا تفضل قرث مازيغت نغير هذه السين مازيغت انا شاشو الديكسيونير مثولم ان ديكسيونير بريسك بارفي وين يقرفن الوين الهان وين ياس جوماري دالي الى ويسينان الديكسيونير اللي فرني دي سوفا امشي سقان شحال بدا دايدنا داكي يذويلت حسين شرادي لا ريابيلي نوثي قناس اللي مودرنيست حسين شرادي الى حسن سحقي الى قدر اكرمه الى زيك بحبوح ويقول لي مودرنيست دون لو سونس فغالمام ثما زيغ تتساروس لي تراكي كان الا ديال الكلافيي ازيرتين راكويرتي دايور كاين يتسالن مدن تورا تيك ولا ذنوتني ساعه الحق اروت ديريكتمون ستفينا الى ويسينان اوغ كيما تيدافع ومن بعد خدمه فلاس لا ريشيرش اوغ زرق حسين شرد لي غيسينان ينيس اوغ كينيس الديكسيونير يقرفن مثلا الا واقي جوماري كورتاد بون ثما هاقت وكني النظام ديالن الا ينخدم ديال وفات من غتفض اوكاكي نو كورتاد ديال واقيلا وني خدمنا فات خلفون انت ما الشعب العامر غادي بومرداس يتفد البارلي نسن هذا هو اللي يكون هو شو تنام اول ديكسيونير يقلهان هكاكي قربنا انت تفض لي سينونيم يمسلاين انت مازيغ جو كنت مقلا داكي ثولا لونغ فرونسيز ندريسو مادي هاد ماركي ليبرتي اش كو يمسلاين ايديفك ليبرتي كي قارتي للي ليبرتي ما كاين رياض اتر اون غوري اتر اون ليبرتي الى يوم كلمات ديال زعما يفضي الحبس يسرح قوم دفع الفيرب نقار شكون ساعه الفيرب يجي الى اللي ساعه كان يمل اللي يوم زعما مثلا اونيتا دو ليبرتي ما كاين يكون من الخام من بعد ديفا يس الا اكيد تقار ما ريت قرمت هو ابون دون السونس الا ليبرتي ثيل اللي ليبرتي دو لونغاج ثذفت plutôt liberté de langue ça fait c'est la liberté d'expression ثذفت لا ما سمت ولا جيم liberté اس bon يسعى البلوريال ثيل اكي قارم دريسو مادي ثيل لا لي ليبرتي دو لونغاج ثوذفين نكونو تنسعالا اول نعطي دابا داك السيرم السلامه شكون نسعى في تقبايليت يثيل اللي اسكي فاند اكو الموفمون لو ام سي باش من افيك لاكاديمي بربر نقارنت زعما ثلاثه واش كي تقديم قارن اولا كينت للي نغ ذا جديد وعلى السمان امزيك
تقشيش تمطوط اسمي سحورية ثلاثة غالتي اللي هكا ايوا اللي هذا قال لي كومنتير تسن مازال 20 دقائق ثمازيغ تيقار زقلو في الدغري غالا ازولا كذا مقران في اللون عقل هذا يدون خويس وي تدويت لانتراكسيون ستيرا فاقيد نقار اون ريسبكت لانونيما قرناس لونجاج يوتيوب انونيموس وين يبغان تساقي داير هاديني سون كونترنت مولي بغا غادي تواس ما قلا امزيك لان خليك سفروين مي ما قلا الخدماس ضد الطبيب ناس ميليتير وتسدونا لي يسمعون نسن داير خلى لي شونتور ثوغا شاكيني نون تا ماشي نس داير كات في قد مقل كلا اناليز دو تكست تا واش تسدي اكو دوماس وكي الامر وي ذويني سينان chemin de fer Urfan c'est Urfan رياضة يقر وي يسعى لو سونس بروبليم يسعى لو سونس بون ظهورا من كنيات لا دينا فهم كيديني لا تريستيس Urfan يسعى لو سونس لينير نيرفو مي شكور جو كوا زعما ساعات غادا كي مدرس وماديم Urfan ديجا اثناس او بلوريال يسعى اسكوت ما يسعى لهم تمازيغ تمازيغ ذاك نوح لو لاتان Urfan مدرس ومادي خلي بيسك خلي كنو ذاك في الى كابيلي يدميث ساكيسيت مورت القبائل Urfan لان مقل ذاك شو كينا مدرس Urfan سي لا كاسرول هي الترين دي كاسرول نكوني ستا كاسرونت لا فورما كيم زعما سي ستالاغ سيدقيس ثيني كان كاسرونت ند سبين زيك يفكين إما زيغن زيك سبين يفكين و سبين سكوفوثنا يفكين كواشو وسكوفوثن Urfan كاسرول Urfan اب ايراتو اشو ذاك اللاتيني اب ايراتو وي اكني كني غارياض كي قرب Urfan سي ان كوليرو ان نيرف كوليرو Urfan وي بروبليم نبدا يسعى لو سون ساكيدي غنى صافي افيزو ملاكي واشو تيدنيغ هكاكي هاي كوما دافع لا رابور لوجيك chemin de fer Urfan يسعد داير سلي غاسلا ديال فهم وكيلا عمر تاوش تنيهم اما نوزاغار يدي كان سي البحر ني غاسلا لوجيك دي زارتيست اما نوزاغار يدي كان سي كوذرار نسيت كن ومان وي سي البعيده كديني باسكو بار ايفابوراسيون يراكون دكون فدو امك يخدم واكو هو كديو توفور مي اما نوزاغار تسكند ذو ذرار اما ذا من اوفون هذا من مريف سود فل داير مي ترضيق العنصر ترضيق ذي تفسوت مي تشار تزيزيو اما بوذرار صبون ذا فل اروزاغار لا بلان لا فالي ذي يتفسوت توجور صافي ما نتسكند اما نوزاغار يدي كان سي البحر ولا شديس ثم زيت ونتقرت قصيت بوفار يسينان يثنقلت تجي غادي نسغ كان خاص يباس الميدوكين الصباح ثنايا تنقلت كر اتروحض ينايا وفار يدد نحسب يزوران ابون كوي تقارن تساف تنقلت نكون قاري تسافون اجل انا جل كنت تنقلت مثلا قلت مقريت وفارنيس اسقرا يزورانيس تنقلت تيشكار وي دا يقرنك ولا زق لي دي كروكي دي بلانت في لا بيولوجي يال ميم يمغانا الحشيشه كاع مشطوح ثوكا كل يزوران نسن كل يوث امك خاطر شي تطافن التجرة عم تكالي توش اكن غد زيفت اكن هراوث اكن يثبض يزورانيس دا يقرناك
ولا متجرى أكين ثبوض يبظن أم تزمور ثورة أين يدحلك هذه القاعة لو ديامتر ينس ديامتر يفراون ماشي لذرة أكين يبظن يزورانيس داينا كي ونيت تنقاشن ماري ينقش كاثين قلين غادي ينقش تي زمرين غادي ينقش كل حاجة إنك يلاق أتسوسع نقش أكن مقرث عندك الحق ثيلينس ذينا غاد حليض نقش جاز تفضيغي المتر أنا غدا شو نقش إصحان دايما مركز تزقلي هني بوثي دوال ما دينيض أمقل أتمقلض أمكان أمقال داخلك يقارن ذي باتنا اسمي ساكي روينا رومانيين باتنا اسمي ذكر إلا تيمقاد نكون نحتسبيت نتسالف ديال القبايليت اما كادي ثمقوت نجرجر لالا خديجه نتوران او ثمقوت عند وظفون اتسانكير وغريب اك ذات فليق نام كيس نقارن توران ابريد عكور كيس قارن كيتو لا كومون اقرو ثمقوت تيمقاد نكونوا نسعارة ما دي ثمقوت البلوريالينس نوتي زعما تيمقاد مينو ثني لا ودي سيقارن امقال تيمقال سيفري اذا كان نتفلح دينا كذا شوف غاد زرا امقل ثيرزا كذا نقش اشو لا ديفيرونس ديال راسن اتنقشض في مغروسين لكن يسيقار على الفلاون في زمرين ثيرزا انك توالي بلي ثيرزا ثقن اروزاغار تشيرزا تسيرزا ثمقرانت إرذن ثيمزين أمقل وزري غارة مقلت في حدا كي في حال الماس كذا سنفك شوية نخمث يدنا أمقل أكو تسيرزا موحن دامزاز قلاكي قار ثوقت ويذ يسلن يا راديو ذوذن غرارة ثوقت ثاقي ديجا خليكي قارنا توت بودون السلم ونغرارة أشو غرينا لنا أموحد كيسقاني شاويا نغي لما ميث قبالي دي مازال كنت يقارن قرص في كيثيد يفهم أول وري غري الفهامة سي لانتيليجونس أكو القرايا أما تشاكيني يثدونت وشو كان هكا ما في السنة الصندق رجالنا لما تتعاون القرايا ثوت ذاكي ثولا لا كونسيبسيون دي بروغرام لا ويدي يسلن مين تسع يكون تربح الدنيت ثورة زرمت لا كونكورونس لي شين كونكورونت ما خمضه هي اللي كان يدسلن ادي نصيون وغراره زيك تقبايلي نهضر او دينك يهوان لا ديفيرونس اكادين ديال ثورة يسعى ليفو مويا يسعى ليسي اكو ديوني خمتاس داويت زرم لا ديفيرونس في لا ميثودولوجي اكو لا تيوريزاسيون إلا يونا نترافاي مانويل أمو مانوفر أكو ماسوث أنا أن ماسون أرتيزون أن ماسون يسدوك لي نتا كل أرشيتا كيخدم لو بلون كيخدم كلش أن مانوفر صافي أن ماسوث يخدم ولا سوق رويس إمي يون يخدم كان نترافاي مانويل يخدم سيفاسنيس زعما كاين تيتفاهم تولى فياكين يون هذا يرزق رويس لا ميثودولوجي سي يانو جينيرالمون ا مانوفر يتوال دا ماسوثنو هذي في فيرايور لي ترافو دو باتيمون هكا ما تشاكاكينا راني غندير يوث انتيكتيم شحال قلت يتشوري واحد دو جور تروا جور ياكي ما دينيض ايض قراض ذيض وظن تفسوت وظن نتيجرست نشتوا يون ذيض وظن موقل ما دينض ايذي يمكن يقرصق جون لانتامي وين قرصق زيح شو كاضيف قايد اثامي شوين قنص اورزيل ايذي يتوغل ذي ظن موقل هذاك يض ما نبغى مكادين يض ايضا هذي كمل اني ذو ظن وطان ايذي ايضان اقجون يقجان الا ذي غن وطان زعما غنتي تفكا وكينا مقلا برونونسياسيون
نكون فهميتن خاطر نلمديتن ذي قردان نرفديتن ذي قردان يوم تلقى ديك شملا فراني دارومي ذاك نيزيم ضارب امشي رسلم امشي تحفظت تمسليت ولي فرق راه راسن ذا جيثوري مين قال لا جرامير ذا قاد كسر لا جرامير مقلم كي فرقنا ذا جيثورا ودي يخدم لا لينغويستيك تاكي ميم لا ميثود قلت صغارني يسداويت مقل ايض سيون راسين بيليتير ثلاث تريالين كان يعني كساس تغرياكي يوث ظا وظن ايذي إلا الإيكراكاكي سمي فوايال صافي تيجور ذي خاطر مي أمشي توانطاق الطان يسعى سناث صافي لا راسين لا راسينيزاسيون et l'hématisation une racine unie mono ليتير مثلا ثورا سلديكس كما ولاد كسر لا جرامير ماشي لا جرامير يكزوارن تساجرمث الو رجلك في لون ويدي دي السلن هذا وقد وقيت صحاب السحور انه مازال وعد السحور امشي كناك ثورة وريغ ديغن والسنة كاع وكني اشوت لا كيستيوني يديفكا ذي الجروب ابري الناس فيلاج تيسيرا الناس داش تيسيرا فينالمون ولا كي سيرا شحال يزدي ريبل لها مزرعه وقيل كما ولا مقرن تقبايلي ثم الى ذي فكايث الى ذي بومرداس الى ذي بويرا الى ذي الماروك الى ذي ليبيا دايور ثمورثن سيرت اتنا ريفن زنتان سين فيل كوتيير خلقنا ام سيرتا ذي قسنطينه تيسيرث مي مدينة تيسيرث نقالتي تسونامك اون مول تيسيرث جيردن تيسيرث وزمور مي تسعى لو سونسني بودغاغ بوفلاض يمكن يسعى تيسير نطويقان تيسير هذا غام قران دايو قرا انشت تسيرا انشت القريطه حاجه مقران دايور داكي ونديني تيسيرث وزمور ذي غرف تيسير تفوس تيسير التمغار تاكي سنقار إيفر وين بدا ذو نوفلا غرف يسنقر غصعني يسماون كان خاتم يبري دي تيسيرات لمام اسمي ساكيتا كيفليسن وفي غيون ان فيلاج ولا كي ونت تقرغالا او ندفدوغ سين زينين قال امين السردن يوذ ميسو صغون امين السردن يوذ ميسو صغون هكذا ناتي هضر شحال بريد خاطر الصغون يتواخدم سودلس ما قالت خمضي وذميك اتجرح ضيمانيك اسمي سوينا نيضا الا امرار يتواخدم سوري سلحلفه يزيكر يتواخذم سوا شاكني تولا والله ما زال ما سو زبوج ويزال مكاكيني تيزيكر سوا شي يتواخذم واغد يفكن البلوريال اسود وصغون ويدي سن لي فيلاج ثوذرين الا نقيف ليسن الا يوثن تدارت دينا سي لو بلوريال وصغون الصغون une corde, une ficelle, une cordelette. هكا نخاطي انا غيول ادغر لي كومونتير كي مولاش اثنتسو غتسان بريسك 54 حكيم ماشا كان يغدي تسالون حكيم امقل الا مقل ذيث في زيكر تواخذم السمار اكي كسر باغ كي تكسد ابون تيزي قرنت اول نيد نقرا شحال بريد وين تعقدنا كويس اكو سردا ساوني زوكر دي مكساون نقرا زعما كوني قرناك افراضن مي ذا شو لا رابور نيجر ايزي كرا كود مكس يزوكر دي مكساون
تلا تيزوكار تمرارت السمار بدا شو خدم نيس انت مي السمار اسك تشيد نيس قتون الحشيش نغا شو خدم نيس ام زوار كاع حكيمو تفهم غير ام قل الا رياضي كان شي طوح سلاتينيت استمازا ثقي ثاروميت ام قل الا داكور الا عين مقل ذي تمرست عين مقل ذي تمرست ابون ماشي دي بلا بس سميتها كني وي صافا مكاتي تسفهم ضا حكيم نغا انسقسي اثمث نغا يترقين عين مقل بون عين النية ذوينا التلا اكي قار فرحات في زيكر تواخدم ستفوذا هاتساني يا حكيم فلوس كتشيد فرحات امك السمار نغ ستفوذا مي ذا شو خدم نيسا فرحات ثمرت هانيفان ثمرت تشدي كل شد عمريس سوفليون إلفير تعبيريس تخم تشد الفافوريس تخم ميتي زيكرت أسغاون ذيغان أشو خدم نيس نغا أسغاون شوك غتحوش ما داونا دلس تشد نيس كان خاتم هذا ولا الكومنتار كي النظام أمرع وين يسعان لا ليبرتي وي ام نو وين امرع نسعان اون كونوتاسيون نيجاتيف يراع مش شغل يفغي فردان يراع دار زعما قلنا كي قالنا ايجاويين يمدو كل ودا ميزور ثراعيه يراعيه شغل روحيه هكا رياض هكا رزكا في الوحده ونكملين دي قيما شكرا اني غداك لي كومونتير كي قالنا لون نسحور واش ديالنا تواخذ مستبوده حكيم مثلا غير ولا حكيم فكيتي دا تنفك ذويلتين دا شوف غادي نيض داين تفكود نعم ولا شاديني كرا نيض ازكا قيم ذي تلويث ارثي مليليث اتسان دانيا ساسيت تغنيها في تيذت ستنفوسيت تمازيغ ليبيا تمضي